جاني شاب في العيلة لسه ما كملش 20 سنة وسألني ازاي ابقى مليونير. فقلت له هقول لك جملة واحدة بس: شيل الفلوس من معادلة نجاحك، واعرف الحاجة اللي بتعملها احسن من اي حد تاني، وبعدها اتمرن عليها لحد ما تبقى احسن واحد فيها. لما توصل لدرجة ان انت بقيت جامد جدا جدا في اللي انت بتعمله، مش هتلاقي منافسة، والفلوس هتلاقيها بتيجي لوحدها. الغني مش بيدور على الفلوس، الغني هو اللي بيبقى أفضل من كل الناس في مجاله، لأنه بيعرف إن الفلوس هي اللي هتدور عليه. لما تشوف حاجة ببلاش، اسأل نفسك سؤال واحد بس: هو مين اللي دفع الثمن؟ لو المنتج مجاني وانت اللي بتستهلكه، اعرف ان انت المنتج. مواقع التواصل الاجتماعي بتبيع وقتك وتركيزك، الخدمات المجانية بتاخد بياناتك وتستخدمها، المحتوى العشوائي بيبرمج عقلك بالطريقة اللي تخدم أصحاب المنصات. انت كده بتدفع الثمن بوقتك وبخصوصيتك بسلامة عقلك، فاحترس. الموضوع بسيط، في الأول وفي الآخر أنت عايز البراند بتاعك يكون إيه؟ عايز تكون شخص محترم، لازم تدي أكتر ما بتاخد، لأن اللي بيدي وهو متوقع مقابل غالباً ما بياخدش أي تقدير. ولازم تحافظ على كلمتك وما تبالغش في الوعود، لأن الوعود بالأفعال مش بالأقوال، وكل حاجة بتحصل في الواقع بتبتدي الأول بفكرة. فبالتالي أي فكرة موجودة في جوه دماغك هتفضل جوه دماغك مجرد فكرة، وعشان الفكرة دي تتحقق لازم تبتدي تظهرها للعالم. ايه هي اول خطوة ان انت تعمل كده؟ مجرد انك تكتب الفكرة على ورقة او حتى تقولها بصوت عالي، ده بيخلي العجلة تتحرك، وده معناه ان هي بدأت تاخد شكل جديد وبدأت تتحول من مجرد خيال لحاجة ممكنة. في ناس بيحبوا يكتبوا افكارهم، وفي ناس بتحب ان هي تشارك افكارها مع الناس القريبين منهم من اهل الثقة. ممكن نقول ان دي حاجة صغيرة ومش هتفرق، بس الحقيقة لو عايز تحقق امنية لازم تستحضر حالتها، يعني تحب الفكرة، تعيشها، تتخيلها وتحسها كأنها حصلت بجد. كل ما تفضل مركز على الهدف بتاعك هتلاقي نفسك بتتحرك ناحيته. بس عارف المفاجأة كمان؟ إن هو هتلاقيه بيتحرك ناحيتك، ودي بركة الله سبحانه وتعالى ومكافئته لعبده المجتهد خالص النية. الموضوع مش صدفة، الحياة بتدينا اللي احنا مقتنعين بالظبط اللي احنا نستحقه. الناس اللي شغالة على نفسها كل يوم مع الوقت بيجي لهم إحساس بالاستحقاق، وإن النجاح قريب منهم وفي الطريق، وإن هم يستحقوا النجاح ده وجاهزين له. بيبقى نوع من أنواع اليقين الداخلي. والفكرة هنا بسيطة: أنت عمرك ما هتبقى جاهز تحقق أمنيتك إلا لما تصدق إنك تستحقها. لما تصدق فعلا هتبدأ تشوف الأمنية دي بتتحقق، الأول من بعيد، بس في الواقع إن هي هتفضل تقرب منك كل يوم. معظم الناس ما يعرفوش المعلومة دي، بس في جزء في المخ اسمه ال AMCC. الاسم مش مهم، المهم الوظيفة والتأثير. العلماء اكتشفوا إن الجزء ده من المخ بيكبر لما الشخص بيعمل حاجة صعبة عليه أو مش حاببها. يعني لو قررت إن أنت تزود 3 ساعات رياضة في الأسبوع، أو تحاول إن أنت تمشي على أكل صحي وعلى دايت وتبطل الوجبات السريعة، المنطقة دي في المخ بتنمو وبتقوى. وهنا المفاجأة: الناس اللي بيعانوا من السمنة المفرطة عندهم المنطقة دي أصغر من الطبيعي، لكن لما بيبتدوا يتدربوا القشرة دي بتكبر عندهم. ولذلك في الرياضيين عندهم المنطقة دي أكبر من أي حد تاني. يعني مخك بيكافئك لما تواجه أي تحدي وتتغلب عليه، فكل مرة بتقاوم فيها الكسل والتعب، وكل مرة بتخرج فيها من الكومفورت زون، مخك بيكبر وبيتطور. في فرق كبير بين النمو والتقدم والنجاح، فمش كل نمو نجاح. فلو شركتك زودت مبيعاتها من 50 مليون ل 100 مليون أو من 100% ل 200%، ده اسمه نمو. لكن هل هو ده نجاح؟ مش لازم. خليني أعيد لك تعريف النجاح ونبتدي من الأول. فالنمو هو إنك تزود ممتلكاتك، تزود أرباحك بأي شكل ممكن. والتقدم هو إن النمو ده يكون مصحوب بترسيخ للقيم والمبادئ، زي الالتزام، زي الصدق، زي الأخلاق والمهنية طبعا. ولكن النجاح الحقيقي هو إنك تنمو وتتقدم، وأهم حاجة إنك تكون إنسان أفضل في كل يوم بيعدي عليك. لو عايز تبقى غني مش لازم تشتغل أكتر من غيرك، لكن لازم تسبقهم. النجاح مش بعدد الساعات، النجاح في إنك تبدأ قبل ما غيرك يبدأ. فأظبط المنبه بتاعك كل يوم على 5 الصبح، وابدأ يومك قبل ما العالم كله يصحى. مجرد إنك تبدأ يومك بدري هتلاقي إن بقى عندك تركيز أكتر وإنتاجيتك زادت، وهتحس بقوة داخلية جوه منك، لأن هبقى حاسس إن أنت سابق الكل. جربها بكرة
وهتشوف بنفسك ازاي يومك هيتغير. لان الفرق بين الانسان الناجح والانسان العادي ان الانسان الناجح بيبدأ بدري وبيسبق الاخرين. لو مش شايف نفسك في المستقبل هتفضل عايش في الماضي. لو ما بتعملش حاجة جديدة ده معناه انك عايش ومستسلم في ماضيك اكتر من ايمانك بمستقبلك. تخيل واحد عايش في حالة غضب واحباط واستياء وقاعد عمال بيقول لنفسه ليه ربنا ما يفتحليش الابواب؟ ليه الدنيا ضيقة عليا؟ ليه ما فيش حد بيحبني او حد راضي يشغلني؟ عايز تعرف ايه المشكلة؟ المشكلة ان هو مستني النجاح قبل ما هو نفسه يحس ان هو ناجح، مستني العلاقات الجديدة تجيله قبل ما يحس ان هو محبوب، مستني الحياة كلها تتغير حوالين منه قبل ما هو يتغير من جوه منه. ده النموذج القديم كلاسيكي للحياة اللي هو ما بينفعش، النموذج اللي معتمد على لما الدنيا تتعدل ربنا هيفرجها. لا، الحقيقة ان انت اللي بتخلق واقعك بايدك مش العكس. التغيير بيبدأ من جواك مش من بره. احيانا لما تكون مظلوم مقهور محبط تفتكر ان انت اتدفنت مت، بس الحقيقة انت اتزرعت في مكان جديد. ولو فكرت من الزاوية دي ممكن تلاقي انها مش نهاية، دي بداية. وده مش قبر اللي انت عايش فيه، دي تربة جديدة ومش ضياع، ده تحضير ليك لانطلاقة كبيرة أقوى بكتير. فممكن تكون العقبة أو لحظة الضعف اللي انت بتمر بيها دلوقتي هي اللحظة اللي من عندها حياتك ممكن تاخد شكل جديد للأفضل. فمن فضلك لو سألت نفسك انت هتقدم ايه للدنيا النهاردة، هتقدم ايه للعالم النهاردة، ايه نوع الطاقة اللي انت هتنشرها، لو قدرت تحافظ على الحالة النفسية والعقلية دي استعد، لأن حاجات مش متعود عليها هتبتدي تحصل لك في حياتك كل يوم. وده مش سحر، ده قانون طبيعي، لأن المخ مصمم للإبداع، هو اللي بيربط ما بين العالم الخارجي اللي حوالين مننا والعالم الداخلي اللي جوه مننا. فلو عندك القدرة إنك تتحكم في نفسك وتفصل ما بين التأثيرات الخارجية وردود فعلك الداخلية عليك وتفضل ثابت وواعي، هتبدأ تلاحظ إن الظروف اللي حوالين منك بتتغير. ويخلي بالك من العادات السامة، دي سجن بيخليك ضعيف محبوس في عقلية سجين. ابعد عن الأربع حاجات اللي هقولك عليهم دول. أول حاجة، أول ما تصحى اوعى تمسك الموبايل، دي كارثة. تبدأ يومك مشتت مش عارف انت ناوي تعمل ايه في الوقت اللي انت لازم تكون مركز وعارف يومك بوضوح هيمشي ازاي. تاني حاجة، اوعى المخدرات وابعد عن الأدوية المهدئة، الأدوية دي بتخفي الأعراض لكن مش بتحل المشكلة الحقيقية. تالت حاجة، اوعى وإدمان المحتوى القذر أو التافه، ده بيسرق منك الانتباه، بيقلل تركيزك وبيدمر مستويات الدوبامين عندك. رابع حاجة ودي أخطر حاجة فيهم، إنك تبقى مستهلك أكتر من أنت تبقى منتج، فتقضي يومك تاكل وتشرب وتتفرج وتستهلك بس ما بتنتجش أي حاجة. غير المعادلة دي، خلي 90% من وقتك إنتاج و10% استهلاك. علم الأعصاب بيقول لك حاجة قوية جدا، وهو إن ممكن تغير طبيعة مخك بس بالتفكير. فلما تبدأ تفكر فكرة جديدة مخك بيبدأ بيولد خلايا عصبية جديدة وبيربطهم ببعض بتوصيلات جديدة، وده بيخليك تخطط وتتصرف بشكل مختلف، بشكل أذكى طبعا. يعني كما لو كانت حياتنا كلها كأنها بروفا بعقلية، بروفا مستقبلية. فكل مرة نتخيل نفسنا في الصورة المستقبلية دي احنا كده بنثبت الفكرة في دماغنا أكتر. لو قدرت أدي لكل واحد في العالم عادة واحدة بس يمارسها لمدة 30 يوم هطلب منك تجيب ورقة وقلم واكتب كل حاجة بتعطلك عن الحلم اللي نفسك توصل، كل عادة سلبية، كل سلوك خاطئ، حتى طريقة كلامك لو انت شايف ان هي معطلة نجاحك. بعد كده اكتب مواصفات الشخص اللي نفسك ان انت تكونه. لو عايز تكون ناجح، الشخص الناجح بيتصرف ازاي؟ لو عايز تكون حر، ايه هي العادات اللي بتوصف الحرية بالنسبة لك؟ لو عايز تكون صحتك كويس، ايه هو الاسلوب اللي بيعيشه الراجل اللي صحته كويس؟ الخطوة الاهم انك تتدرب على انك تعيش بالشكل ده. تخيل مشاعرك في المشهد ده شكله هيبقى عامل ازاي. كل يوم خليك واعي بالحاجات اللي انت عايز تظبطها، الحاجات اللي انت عايز تطورها، وخليك مركز على البروفايل بتاع البني ادم اللي انت عايز توصل. مع الوقت هتبدأ تشوف علامات بتظهر في حياتك والناس هتبقى شايفة الكلام ده، والنتيجة هتبدأ كل خلية في جسمك وكل ذرة جواها بتتفاعل مع الطريقة اللي انت بتفكر بيها وبتحس بيها. فلو انت شايف ان انت قوي وناجح ومليان طاقة، جسمك هياخد الشكل ده. ولو شايف انك ضعيف ومحطم ومليان مشاكل، برضه جسمك هياخد الشكل ده وهيتكيف عليه. الموضوع هنا مش مجرد تفكير ايجابي، ده علم. الافكار والمعتقدات اللي بنحملها جوه دماغنا بتفرز مواد كيميائيه جوه جسمنا وبتاثر على تجديد الخلايا والصحه العامه. وعشان كده لازم نخرج من فكره ان الذكاء يعني انك شاطر في المدرسه. في كتاب مهم جدا لهوارد جاردنر بيتكلم عن ان الذكاء مش نوع واحد بس، ان في 5 انواع من الذكاء. اول حاجه الذكاء الرياضي او
المنطقي، وده للناس اللي بتحب الرياضيات وبتحب الأرقام. تاني حاجة الذكاء الموسيقي، وده اللي بيعرف يربط ما بين الأصوات والإيقاع. وتالت حاجة الذكاء الاجتماعي، وده اللي بيعرف يفهم الناس كويس. والذكاء الحركي زي الرياضيين وبتوع السيرك. وآخر حاجة الذكاء اللغوي، ودول اللي هم الشعراء والكتاب. فبالتالي كل واحد فينا عنده ميل طبيعي لنوع معين من الذكاء. شوف الحاجة الوحيدة اللي انت بتحب تعملها، اشتغل عليها وحسن من نفسك فيها كل ساعة. محمد صلاح مثلا فخر العرب وأسطورة الكورة ما كانش دكتور ولا مهندس زي ما كل الناس بتقول لنا هو ده معيار النجاح. الفكرة انك تلاقي الذكاء الطبيعي المناسب ليك، الموهبة اللي جواك، وتبني عليها، وما تمشيش ورا القواعد التقليدية اللي بتقول لك لازم تبقى أكاديمي ولازم تعمل كده ولا تعمل كده. فعشان كده اعرف ذكائك، القرار عندك، والنهاردة مش بكرة، مش بعد سنة. فدلوقتي تقرر ان انت مش هتنزل من مستواك ولا هتقلل من نفسك تاني ابدا. ربنا ادالك امكانيات رهيبة، كل الامكانيات اللي انت محتاجها عشان توصل لاي حاجة انت عايزها. كل اللي نجحوا في العالم مش احسن منك، بس الفرق انك تاخد القرار. فما تفكرش في الفلوس ولا في الموارد ولا هبدأ منين، كله هيجي لوحده. لان حاجتين اساسيتين لازم تعملهم عشان اي حاجة انت بتحلم بيها تتحقق. اول حاجة نية سليمة، صفي النية لربنا واعقد العزم على اللي انت عايز تحققه. تاني حاجة اكتب كل حاجة بالتفصيل. عايز وظيفة محترمة بمرتب عالي وبدلات عالية، اكتبها. عايزة تسافري وتلفي الدنيا، اكتبيها. عاوز تبقى رائد أعمال وتشتغل مع ناس مبدعة زيك، اكتبه. كل ما وضحت التفاصيل كل ما مخك بدأ يشتغل بطريقة مختلفة. فجأة هتحس بالحلم ممكن يبقى واقع، وده السر. لو حسيت بالحلم جواك، لو جالك اليقين إنه هيتحقق، عقلك هيشوف حرفياً عينة منك أنت في المستقبل، وهيعيشوا في الحاضر. وهنا بتحصل المعجزة، لأن خلاص دخلت في الموجة الصح وبقيت جاهز تستقبل النجاح. عايز تبقى غني ومعاك فلوس، يبقى لازم ما تضعفش قدام الفلوس. أوضح لك شوية، ما تخليش رغبتك في الفلوس تسيطر عليك، لأن دي بتحولك إن أنت تبقى مستهلك أكتر من أنت تبقى منتج. وما تبصش على فلوس غيرك، لأن الحسد والطمع في مال الآخرين هيشتتك عن طريقك، وهتبقى عايش في مقارنات مدمرة ملهاش أي داعي. وما تتعلقش بالفلوس اللي لسه هتجيلك، لأن الهدف الحقيقي هو إنك تعمل شغلك بأفضل شكل ممكن، وبعدين النتائج هتيجي هي لوحدها. المعاناة شيء حتمي في الحياة، بس الفكرة إزاي حابب إن أنت تعاني. ففي حاجات بتحصل غصب عننا، الحياة بتجري، الناس اللي بنحبهم بيمشوا، العلاقات بتنتهي، وصحتنا كمان بتتعب. في حاجات كده ملهاش حل حوالين مننا، لكن الحل الوحيد إنك تجهز نفسك لليوم ده. إزاي؟ إنك تعود نفسك على المعاناة قبل ما تفرض عليك، إنك تضغط على نفسك وتبني قوة جوه منك تخليك مستعد لأي ضربة جاية. تحدى نفسك كل يوم، اختار الطريق الصعب عشان لما يجي الخيار الصعب تبقى جاهز. واجه خوفك عشان ما يتحكمش فيك لما يحصل. كل مرة تتحدى نفسك بتبقى كأنك بتبني درع جديد بيحميك من الضربات الخارجة عن الإرادة. الحياة مش سهلة، بس الفرصة دايما موجودة حتى لو انت مش شايفها قدامك دلوقتي. لازم تصبر، مش كل حاجة بتيجي بسرعة، لكن كل حاجة بتيجي لما بتكمل للنهاية. وخد وقتك، حدد أهدافك واشتغل عليها، وكل يوم حقق نجاح صغير. هات ورقة وقلم واكتب عليها أهدافي أو أحلامي أو أي كلمة بتعبر عن أمنياتك، وابدأ اكتب كل حاجة نفسك تحققها. بس خد بالك من الأسئلة دي، أسئلة زي طب ده ممكن، طب ده ينفع، طب الفلوس هتيجي منين. لا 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 لا، قبل ما تقول ما ينفعش شوف الأول أنت عايز إيه. أغلب الناس بتحبس نفسها في قيود وهمية، يقعد يقول لنفسه مفيش فلوس، مفيش فرصة، صعب نعمل الموضوع ده. جرب حاجة مختلفة واحلم كأن مفيش قيود. اكتب أحلامك كأنك ملكتها فعلا ببلاش، صدقني. وتخيل نفسك بعد 5 سنين، بعد 10 سنين، عايز تكون فين؟ عايز علاقاتك تبقى عاملة إزاي؟ شغلك، دخلك، بيتك، عربيتك، أسرتك. دي نقطة البداية لتحقيق أي حاجة كبيرة أنت عايزها. بس الشغل مش أولوية، الفلوس مش أولوية، حتى العيلة مش أولوية. كل ده بيبقى مش مهم في لحظة واحدة بس، لحظة لما أنت ما تبقاش موجود. وظيفتك مش هتنفعك لو صحتك راحت منك. عيلتك محتاج تكون موجود عشان تقدر تعيش معاه. وفلوسك ملهاش قيمة لو أنت مش قادر تستمتع بيها. كل حاجة في حياتك ممكنة عشان حاجة واحدة بس، جسمك اللي أنت عايش فيه في الدنيا دي. فلو حاسس إنك تايه ومش في مودك، جرب الوصفة دي قبل ما تستسلم للإحساس ده. اعمل رياضة كل يوم نص ساعة بس، أي حاجة تحرك فيها جسمك. تاني حاجة نظف، رتب، صلح أي حاجة قدام منك. تالت حاجة صلي ربنا أو مارس أي نوع من أنواع الهدوء التام لمدة نص ساعة بس. رابع حاجة
اعمل حاجة كويسة لأي حد، ساعد حد، اسعد حد، قدم مساعدة بسيطة لأي حد حوالين منك. وبعد ما تعمل الأربع حاجات دول اقعد يا سيدي على الكنبة وازعل زي ما انت عايز. بس الغريب بقى انك هتحس بالإنجاز وبالرضا، وانك خرجت بره دايرة الأفكار اللي بتخليك حاسس بالمشاعر المدمرة. هما حاجتين، الخوف والغضب. الاتنين دول لو سيطروا عليك هيعطلوا لك حياتك تماما. بس في شعور واحد بس هو اللي يعرف ان هو يقضي عليهم، وهو الشعور بالرضا. لانك ما ينفعش تبقى راضي وخايف في نفس الوقت، ما يمشوش مع بعض. عشان كده ببدأ يومي انا بالروتين البسيط ده، بغمض عيني وبص للسما وافكر في 3 حاجات اشكر ربنا عليهم. كل فكرة دقيقة واحدة مش اكتر، واركز اني افكر في اهم معنى لكل حاجة فيهم. وبعدين بخصص 3 دقايق للدعاء لأسرتي وكل الناس اللي أنا بحبها. وآخر حاجة بدي 3 دقايق أشكر فيهم ربنا على الحاجات اللي لسه ما حصلتش، الحاجات اللي أنا شايف علاماتها من بعيد بتحصل كده من قدامي، وحاسس إن هي بتقرب وهتبقى حقيقة. وده بيخليني متحمس وبتحرك طول الوقت تقريبا بدون تعب. لو حاسس إن دماغك مش صافية، مش قادر تركز، مفيش وضوح في حياتك، المشكلة بتتلخص في حاجة واحدة بس، الإشباع اللحظي. كل الحاجات اللي بتديك متعة لحظية، متعة سريعة بدون مجهود، تسرق منك الوضوح والتركيز. الجيمز، السوشيال ميديا، الفاست فود، الأخبار المزعجة، كل ده بيسجنك في دايرة من الإشباع اللحظي. كل ما تعتمد أكتر على المتعة السريعة دي، كل ما الأبواب هتتقفل أكتر قدامك. كلنا دايما بنقول وبنية صافية خد بالك مني عشان أخد بالي منك، صح؟ بس أنا عرفته بعد فترة قد إيه إن الجملة دي غلط. الحقيقة إنك لازم تعتني بنفسك الأول عشان تقدر تساعدني لما احتاجك. أفضل حاجة أقدر أقدمها لأي حد في حياتي هو إني أطور من نفسي عشانه، مش إني أضحي من نفسي عشانه. فأنا لو بقيت 10 مرات أذكى هقدر أساعدك أكتر، ولو بقيت 10 مرات أقوى هقدر أقف جنب منك وأبقى سند حقيقي، ولو بقيت 10 مرات أفضل وجودي في حياتك هيبقى ليه قيمة كبيرة أكبر بكتير من النهاردة. يعني حتى لما بتبقى مسافر في الطيارة، الطيار بيقول لك إيه؟ البس قناعك الأول وبعدين ساعد اللي جنبك. ودي مش أنانية، دي ضرورة، لأنك لو مخنوق مش هتعرف تساعد اللي حوالين منك، مش هتقدر تساعد حد أصلا. ففكر فيها، إزاي علاقاتك هتتغير لو بدأت ترفع من كاريزميتك أو جاذبيتك. أول حاجة، ركز على حاجة واحدة بس في أي لحظة. لما تيجي تاكل كل، لما تيجي تسمع ركز واسمع. تاني حاجة، خد قراراتك والتزم بيها، ما تبقاش متردد طول الوقت، خليك واضح ثابت. ده هيدي انطباع للناس بالقوة والمسؤولية. تالت حاجة، اسمع كويس قبل ما تتكلم. الكاريزما الحقيقية إنك تكون مستمع شاطر. الناس بتحب اللي بيستمع لهم بتركيز أكتر من اللي بيلبلب كلام طول الوقت. رابع حاجة، اتكلم بالراحة واتحرك بهدوء. الناس الجذابة عندهم ثقة، بيتكلموا ويتحركوا بهدوء وثبات. اللي يخليك تعمل كده وبدون مجهود هو إن يكون عندك من جوه سلام داخلي، لأن اللي عنده سلام داخلي عنده كاريزما طبيعية. جرب التعديلات دي. لو عايز حاجة تتغير لازم أنت اللي تتغير الأول. المستقبل مش بيتحدد بالأحداث اللي بتحصل حوالين مننا، لكن بتفاعلنا إحنا مع اللي بيحصل. فأنت اللي بتقرر تاخد خطوة قدام ولا تفضل في مكانك. كل اللي أنت محتاجه بس تغيير بسيط في الاتجاه. خطوة صغيرة النهاردة ممكن تخليك في مكان مختلف تماماً بعد 2 أو 3. وما تعيش في الماضي وما تسرحش كتير برضه في المستقبل. خليك في الحاضر، عيش اللحظة. ليه؟ لأن اللحظة اللي بتعيش فيها دلوقتي هي اللحظة الوحيدة اللي تقدر إن أنت تتحكم فيها. لازم يبقى عندك هدف، ولازم يبقى عندك حاجة عايز تحققها في المستقبل، جميل. بس وقت التنفيذ لازم تركز بالكامل على اللي بتعمله، لأن ده هيحسسك بالإنجاز وبالوضوح وبنوع من الحرية كمان. وهنا بتبقى في أفضل حال التحكم في نفسك والسيطرة عليها.